راني ندير على ربي ونمضي. هاهو والله ما بالي راهم يشوفوا ما مش يشوفوا. انني اعتمد على حواسي. كنت مهابل صح يما، عندك الحق. تشوفوا فيا راه ماني نشوف والو يخاه. راه ما بالي ما حصلت ساعة. يا حي. ايوه نقول لكم البحر هكا نشوف، يا ورانا نشوفو. قولوا والله راني نقرا غير في الكتيبة وانتي مانيش نشوف له مفيد. بصح كي تشوفوني نتوما دقيقة بالخف ندير مني كشات دقيقة برك. ها مساء النور. بالي غرقوا. عسولتي I miss you. قولوا لي يا عجبكم ال shooting تاع البارح من البحر؟ راني في وهران عمري ديما شابه. شكرا. انني دايرة مكياج. يا الرب العالي، يا الرب العالي. لا انني دايرة مكياج خلات خلاص. ديما شابه قلبي، عويناتك الشابين. وين على البحر دوك نوريكم يهبل ال shooting. شكرا. صباح الخير. راني من قبل هنا. وحشتك انا داني، يا لبي عشتك، يا لبي يا لبي. دوك نوريكم البحر. الله يبارك. شكرا. شوفوا انا مانيش نشوف، نوريكم البحر ونعاود نحط ال live parce que والله ماني نشوف. نوريكم شوية البحر. هاوليك البحر. هنا كاين الناس ما ندورش بزاف. هاوليك البحر. وهاي زيزيتا في البحر. تكوني في الدار نعيط لك صح. حيا عمري. OK حبيبي. ما كاش الغاشي، كاين الغاشي ملي كتصور نحب نصور لكم، ما نحبش نصور الناس انا. فيا طبيعة ما jamais ما وريت ناس. ما نقدرش نوريك ال outfit حبيبي، كاين outfit ما كاش. عمتي خالتي عندك عمتي كبير ما بلي عمتي. Baby, enjoy your time. Thank you, Anita. I wish if you are here with me, you and Mini, please, and Asulti. But what can I do? جيتي تهبلي البارح ما شاء الله عليك. يعقوب لعرسك نجي نفرح معاك بيا كاع ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله الزين تاعو ان شاء الله. اعطيني اعراض الواتساب، حبيبي الواتساب ما تبقاش عندك. في اعراض بزاف صح، في اعراض بزاف. انا ما راح نديرو. Baby, all of us. Okay. ولا غنجيب لك نهار l'anniversaire ديالي نتلاقاو كاملين. عمتها ربي يا نرميها للبحر ياك، نعمة ربي normal ياكلها الحوت. وين يشوف والو اكو تشوفوا فيا حيني بصح نهضر في الفيس. Oui صح. هلا البنات نهبط ال live، اي بعد نعاود نحل لكم ال live واحد اخر. ني جاية العيون يبان حبيبي مانيش في العيون، راني في وهران في بوسفر. نبعث لك localisation sur واتساب تجي نقعدو شوية parce que دوك انا شوية نروح. ارواحي عمري ولا غير حابة نشوفك. خرجت من العيون الصباح والله يا عمري. Oui ابعتي لي خلاص دوك نهبط ال live نبعث لك عمري direct. قلت لك حبيبي ما تزعفيش مني نانا parce que والله غير البارح ما كملت ال shooting حتى ل 11 وشي تاع الليل. صح ماما عندك الحق، قلت لك ما كملت ال shooting حتى ل 11 وشي تاع الليل، والله كنت بسطه كنت ميته عيانه. ايوم بعداتيكا رحنا تعشينا، اصلا ما تعشينا زعما في resto ولا شينا العشاء وطلعنا للدار. وصلت بيا 1:30. باربيني نشوف فيك راحي. ما شاتها بال live. شكرا عبدو عمري تاتا مواح. نانا دايرة les lentilles تاوعك ماشا، شوفي هي دايرة les lentilles تاوعك bleues. نانا دبري راسك نهبطو لاجي تعطيني les lentilles noisettes كريساتني الصباح ما بسي بشاطاتهم لي حتى كلخت لها قلت لها ال bleu يجيك شباب خلي لي noisettes وانا بالعاني. تاتا الشابة تبيلها شباب بزاف ماما ويو. يا عمري يا عمري على البوسه الحنينه يا عمري حنينه حنينه. امين معاك يا عمري، خلي ربي يستر عرضك، ادعي ربي يحفظك ليا. انا يا ربي يحفظني ولا ما حبتش خلاص. انا غير ندور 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 هذاك ماشي غير بلا مزيتي ماما، بلا مزيتي بلا مزيتي. وين نروح نديك؟ شنو هو ال teinte اللي درتيه تعيشي؟ ربي راس حلفت عليهم ونطقتوني. نديرهم لك كي تبراي مدرستك نديرهم لك. لازم تبرا مدرستها ونحو لها درستها هادي وهادي باش ندير لها سنان. ها والناس يقول لك علاه ما ديري لهاش علاش ما كذا. انا كنت نحي لها في سنانها. ايوا ما عنديش الوقت، انا ما نكذبش عليك، هاني كنت قاعدة في Alger normal. طب غد من داك طاحت لي خدمة في وهران جيت قعدت يومين. تسمى ما تجوش تهضروا على الناس ديري لها سنانها ديما مانيش نقول ما عنديش، عندي والحمد لله ونقدر نخدم ولا بصح ما عنديش الوقت. ان شاء الله الله يقدرك حبيبي. امين يا عمري. تفكرت يا البنات نهضر في هاد ال sujet ونسكت. انا نهار ارواحوا البنات، انا نهار اللي درت شوفوا انا ما نحكمش على الناس، شكون انا؟ ربي استغفر يا ربي باه نحكم على الناس. انا نهار اللي سقسيتوني ماشي ادعي لي ربي يرزقني دري صحة جل نكمل نقول لك دقيقة نكمل هاد الهضرة غزوله ما في بنقولي والو حتى نكمل هضرتي. انا نهار اللي هضرت على دنيا سطايفيه bon هضرت على femme de ménage، قلت خصني طفله تعاوني في الدار. قلت لي حابة تخدم على روحها بالحلال تجي تبعت لي في الانستا. قلت هكا ولا لا؟ قبل اهضروا الصح، اهضروا الصح، ما تكذبوش. Oui صح. شكون قال لي على دنيا سطايفيه؟ ياك نتوما. شكون اللي قال لي دنيا سطايفيه؟ نتوما ولا لا؟ لا قولوا الصح. Oui مانيش غلطه صح. Oui شفت ال record قلتي هكذاك، بارك الله فيك. وحده شدت ال record قالت لهم يا درا شي تخدم بها، انا ما نخدمش بها. وكي حضرتوا ليلة دنيا صافية قلت مسكينه لا راهي في Alger normal تجي تخدم لي الدار ونخلصها عادي. شكون انا باه نحاسب طفله وما عندي ما نسحق منها انا هذيك الطفلة؟ Mais تخدم على روحها بالحلال، خلوا رب الناس يعيشوا، استغفر الله يا ربي، خلوا الناس تخدم بالحلال. قاعدين تهضروا فيها وعلاش؟ نتوما ربي استغفر الله يا ربي، نتوما معصومين من الخطا. وما هضرت باش نقود لها وما هضرت باش نسحق منها حاجة. الطفلة حبت تخدم على روحها بالحلال، قلت normal avec plaisir، ما عندي ما ندير انا بها. D'accord هذا زي تاعكم يا دا واش حابة تخدم بالبنات. انا نحط خمار ماشا، انا نخدم بالبنات، نتوما مقودين على بالكم. انا قبل ما نخاف منكم ولا ما على باليش الدولة ماكش واحد يحاسبني، انا خاف من ربي قبل ما نديرش هاد العفسة. هكا راكم تشوفوا هكا راكم تشوفوا. Oui حبيبات قلبي جبت الدولة parce que هما واش داروا؟ قعدوا يطاقيو. معليش انا نهضر لكم normal. قعدوا يطاقيو في الشرطة الالكترونية. OK معليش لا علينا. انا صح ايه كي راكم تقولوا كلمة تخدم بالبنات، قبل ما نخاف منكم ولا نخاف من الدولة زعما تحاسبني ولا انا نخاف من ربي ما نديرش هاد العفسة، نخاف لربي. لا خليهم يشدوا record، ما انا دوك نشد ال record تاعي ونحطو. فهموني اني نهضر. ايه جميع انسان يغلط الدولة تخلصوا عليها، راني غلطه. Mais نتوما مرض على بالكم، شحال تحبوا تهضروا في الناس، شحال تحبوا تحرفوا كلام الناس. ندعي دعوه يا ربي، لا عندي دعوه عندك، جميع انسان يحرف كلامي ولا زعما ينوي يدير الفتنة ولا ينوي يدير بيا حاجة، يا ربي حس بيا الله ونعم الوكيل، وخلصوا وديرني ما بين عيني نهار اللي تخلصوا. هذه الدعوة اللي ندعيها، حس بيا الله ونعم الوكيل، الدعوة اللي ندعيها لكم. والله غير دوك نقعدوا نقول لهم ميمتي هاي مريضه، غير نقول لها تدعي عليكم اللي راكم ديروا هكا السيمبي، وتجيك كي تجيكم ضربه تفهموا beaucoup de choses، كي تجيكم ضربه تقولوا يا ندمتي، حس بيا الله ونعم الوكيل. غير هاد الكلمة اللي نقولها. مفيد البنات انا نخليكم صحتك. شكرا. Bien sûr دوك نشد record. Oui نشد record، ما قلت والو normal. ايا روحوا البنات ما ياكلوا عليكم ومن بعد ربي يحفظك. شكرا كتاب لك، شكرا. ما خسرتش نهاري بصح شغل حسبي الله ونعم الوكيل. علاش زعما يديروا هكا؟ انا قلت ياك الناس اللي راهم حابة، اللي حابة تخدم بالحلال، انا ما نقدرش نخدم داري وحدي، نعيا اني خدامه من نسحق وحده تعاوني في الدار، ما قلت والو. نتوما لا لازم واحد يغلط، لازم لا هذيك خامجه ما تجيبيهاش، اي حتلقى بهذيك، هذيك نطيح، هذيك فيها، خلينا روحوا من بعد دوك نجي.